مرات نقول علاش هاد الشقة قاعد تكتب عليا وناس اخرين عايشين عادي حياتهم تسير. الدنيا ما كانش عادلة معايا. علاش نطلعوا juste 30 minutes ما يبانوش، ديروا demi-tour نولوا ليها. ما شكيتو في حتى واحد. La famille تاعنا ما عندهاش les ennemis، الا هذا واش حبيت تقصد. نتكل عليكم، شركة تاع سماوي ما طيحش، على بالي ماشي سهل. Les garanties ما عندناش، وهما يعرفوا مليح la situation تاعنا كيفاش راهي. كي يكون رزقك طاهر واسي واش تحب. Pour l'instant راني هنا. داركم ماشي خير؟ دارنا ولا جبانة كيف كيف، أنا نبكي ولا هي نبكي. حطمتنا، دمرت لنا الحياة كاملة ما فوق. خلاص عثمان، خلاص عثمان. سليمان واش جابوا يا سليمان؟ عنده الحق، أنا جيت نصفي القلوب. وانا ما جيتش نشوف المريضة، جيت نشوف صحيحة. راني حاسه بلي كامل الناس اللي نحبهم واللي عزاز عليا راهم يروحوا قدام عينيا واحد مور خوه. واش راه مخبي لي الزمان هذا ما على باليش. ماشي la faute تاعك مريم. شكون اللي يخبط الباب يخبط قلبها وتقول خلاص وليدي رجع. ما نقدرش نشوف اللي قتلو هكا يدور عايش بحياته شغل حاجة ما صرات. نبكي، انا بكيت حتى جفوا دموعي. البكا دواء، بصح الصبر هو دواء كل شيء. خسرت كل شيء في حياتي، بقات لي حاجة واحدة ما لازمش نخسرها.